معكم احمد، احمد جيمز. رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم عندنا vlog لمدينة العاب الزوراء، فلان تسوون يعني المدرسة سفرة، فيعني حسوي لكم كم لقطة، يعني شوية حسن الجو، نزل vlog بالقناة، فأتمنى ال vlog يعجبكم. فيلا خلينا هسه نتجهز، تعرفون ضغط المدارس، يجهزون اصطفاف، يدعون اسامي، صعد بال coaster وارجع لكم. جيب جيب جيب، انا احمد. طوطي. تحك برجلي. هذا حلو، هذا. هذا يخبط. هذا علوش. هذا القاعد هذا. هذا علوش. هذا غير يخبط. هذا عم علوش وهذا حمود، وانا عم حمود، علوش بعلوش، حمود بحمود. لك احمد، يلا الاسد، يلا المشاهدين لازم يشوفوا الاسد. تشوف الاسد؟ يلا خلنا. ما اشوفكم اياه. غزال بني صغار. هذا غين. هذا غين. هذا نثيه نثيه. غين، هذا مو غزال صغير. شنو هذا؟ العجل؟ طبعا. معزة ما تاكل تفاح. اعزائي مشاهدي قناة احمد، ان شاء الله ناجحة، ان شاء الله يدعمكم بال like وال subscribe، وطبعا الريحة كتلتنا كتل. ما ياكلون تفاح تفاح. احسن من يمني. شوف بعد. راح اقول له. النمور، الدب، هيئة النمر هنا، هيئة النمر. لا غزال. وهذا القفص الكبير، باع القفص طوله. عليك مش قريبين يا مش قريبين يا محمود، شوي شوي شوي. بس عليك. هذا صقرني. ايه النمر هذاك، يمه واحد يخوف. صقرنا هذا وين؟ شوفوا. like للنمر، like. طيب جوعان ياكلوه. like للنمر. لكن خاطر النمر. ترى بقولنا هو يقول سوانا like. باطي. باي باي علينا، يقول like. لك سوانا باطي. حياته. يقول like. يقول لك لما يحفر وياي يعني ال subscribe. الله. و comment بخير. النمر الابيض هاي اذا تشوف. جيمس جيمس. شوفوا ذاك النمر الابيض ديباوع. هذا تهديد. يرجى عدم التقرب من الحيوانات لانها يعرضك للاذى. على اساس احنا ما نعرف. والله ايش ما ادري wolf. لك بعلي والحسن شنو ما شر وغاش صاير زلمتي. انا راسي توت شريت كاملة. ابو بكر اذا كان بتونس بالبرد. بعدك الثاني. ضبوعي صغير. بابا هذا فسي هواي. ضبع صغير. انت تكلمت معه، كنت عم مسوي ما ادري ايش عندك. باع وجهه يخوف، يقول الطوني dislike، لا تطوني. هذا بوليسي هذا. اريد like like. فتح هذا يعني subscribe يعني. هذا وجه. لك قلت له. ناطحه ناطحه. تطاهن. شنو؟ هذاك يفوز. ايه. الابيض حكى. هات تمثال. تمثال. هذول زيادة بالزعفة وذول زوجين. هذا جمهور جايبه عليهم. هذول زوجين. هذا الموعد. هذول زوجين. والله من ساعة ناطح وقبل التصوير. هذول ياكلون ولا هامهم. وهذول جدوسينا. هذول جماهير، ماكو حماس باللعبه. اكو 20 نوع من هذا الماء. مكانكم خالي وياهم، مكانكم خالي. قدامك عيني. والله. أحمد نوع. محمد صالح. 200. محمد. 300. مكانكم خالي هنا بابا. تعال اقرا. قد طيب. خالي عينين. اقرا تعال. الماعز هناك 300 نسل من انواع الماعز. مال ابو هنا. شنو القرد هذا؟ لا شنو؟ كرز كرز ما عليك. بدي يتفرج اللعبه مال ريال وبرشلونه. عايش العب خطير. عين الشمس. هذا القرد بدي يذبله. هذا القرد اصلي. هو زوج. لا زوج ما لطيفه. لا روح. سويت تمساح، التمساح هذا اكبر واللي وصل زين. ما يبين. خليه يسجل. اطب لهم هسه. اطحنهم. بكلاش. هاي نفس المكان اي والله. والله. لا لا، شو مرات تصير هناك. عم ما تتحرك هاي والله. هاي بنت الحية. فقيرة. هاي بنت الحية، هاي لوتية لوتية، هاي مو لوتية. مسممه. مو تاكلهم غير تاكلهم. هاي بيتها بالمدينة. اي. ما تسمم هاي. يا ما تسمم. يا بس باعت. اي باعت. هاي وديها الموصل. اي عود الموصل نشمرها رمانه. هاي دبابه، عباره عن دبابه. دباب مصفحه. هاي من هنا الموصل باوي، من هنا راح تروح على الموصل. باو جيش انا جبت الشايب. قبل هاي ظلي اخطب لي ظلي. شو اسوي بالظلي؟ بعد من ظلي ونطلع قبل على شد. مرسى الزوارق، اسود، قرود، كناغر. الله. تعال. هاي هنا مكان حلو. باعين المنظر ويلي. مكانكم خالي. النباتات الظليه. هاي النباتات عشق عشق. شو نروح على الاسد. هذا يوم الاسد انخبله مثل هذا ذيك المرة. الاسد. الاسد يوم انخبله مثل ذيك المره. والله اليوم اللي خلي كرز. لك يا فهد، لك اليوم. وين الفهد؟ صدق الفهد وين؟ اسرع مخلوق بالعالم. شنو؟ الاسد. وين فهد. فعل يمشي؟ فهد. فهدي. فهد طياره. يا اخي غن ولا يسار. اي هذا شو. هذا النمر. تعال عين نعمه. البطء، شفتوا من البطء؟ الثولة. شفتوا من البطء؟ منو النمر؟ ذاك صورته. ذاك الاسد هناك. هذا ابن النمرية. لك شفت شلون البطء؟ ما يبين بعيد. لا. هذا ابن النمرية. لك يا طيزه مسلوخ. هذا هيك. خليه على الصوبه. هذا تليت، هذا هتلي هتلي. انت لو جاك الشات. الله الله. ما القرد. طلع له ما خليه يشمره. داعتكم خلي القرد يحشش عليه. ايه. هاي شنو هذا؟ هذا. ندار ندار. هذا. بعبنا بعبنا. ابو ابني. ما بدك جدته. لا لا، كان علي حميد هذا. هذا ابن عتوي صغير جاي، هذا جاي يشوفون فيلم ما شاء الله. شو شلون ساكتين؟ اشمر لحم. يريدون بوشار. اشمر لحم. اجيب لهم شاميه هسه. تعال لك تعال. هذا منتظر وين الجنطه؟ ربك هذا اسد هذا. ولو ما يبين. لك تقول جاموسي. يا ابو يا سبعنا، هذا رجال مال بيتنا هذا. ما يبين. واعو بعيد. يا بعيد باع ما اشكر قشر بايتنا. لا كان الكنتر مالتك خرب وانا هم هيك كان بيجي هيك على لون. هذا اسد، هذا اسد غاب هذا. جيب الجنطه تعال. الله والديه الله والديه. هسه روح روح للالعاب. نروح نصعد الفور. نروح نصعد الفور مال أوروبا. النباتيش. النباتيش. قصدهم النباتات الظلية. نبات الظلي. العراق كله عكس. ها؟ وين هذا؟ منو هنا؟ هذا الاسد هنا كان بس شالوه. تعال تعال احمد احمد. صوت. يمنع التحرش بالحيوان، شنو راح اذب لها رقم؟ صدق شنو هاي؟ يمنع التحرش بالحيوانات. لك هذا رقم. لها رقم؟ صدق بلا رقم. خاف نصكبها. 07. سجل سجل. كنت اروح للقرد. يا قرد، يحب القرد، يموت على القرد. اخويا بالرضاعه. اي. يا اخوي دوش يصيد قرد. والحمد. جت بنيه، قالت له وين القرد؟ تعال ماكو هنا، ماكو. شو اكو؟ لا هو هناك. بق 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 بق. هاي بق. سيلفي ويا القرد، تعال. هذا قرد خلف الباطش. جيب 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 حل. هذا خطير. وين وين تعال. اي ابا تايت حيرانه. تبلع حب وياي احمد. ايه تعال. يعني يا شباب، مع الاسف خطيه احمد، والله ايش قد بكينا عليه. طبعا احمد قد بكينا عليه، خطيه الاسد قرطه، وهذا قبره المرحوم احمد. احمد مداك احمد. ولا تنسون الاسد قرطه طبعا، القبر مالته صار ببث مباشر، ولا تنسون اللايك والاشتراك لعيون احمد. شنو طلعت حلبية؟ يلا باي باي.